السلام عليكم البنات. جيتكم واحد الوصفه ديال البرد ديال هذا الفيروس. عندك هنايا سكينجبير غادي نتحكوه كونطري مزيان لهذا الفيروس هذا البرد. الله يسعدنا حنا كلشي الدار درتو ليهم ولا لاباس عليهم من هذاك الكحبه كيقتل الفيروس. صفيها مزيان هاد السكينجبير من داكشي ديال المعده مزيان، انا مجرباه كيقتل الفيروسات مزيان حتى الكحبه وكلشي داكشي. دابا غادي نديرو داك السكينجبير في هاد الكاس اللي حكيناه، غسلناه مزيان، نطلعوه مع واحد 4 قرنفلات، هما 4. غادي نزيدو عليها هاد الحامضه قطعوها حتى هي مزيان هكا طريفات. دابا نكبو على الماء طايب غادي الماء مزيان ونعمرو عليه. مزيان هاد الوصفه مزيانه للفيروس اللي فيه الكحبه، ملي كيكونوا النيوف عليكم مسدودين كلشي داك هاد الفيروس بزاف. دابا غادي نغطيوه وغادي نخليوه يبات حتى الصباح. غادي تصفيوه وتبقاو تشربوا فيه النهار كامل، تشربوه مزيان. هذا كان عندي دابا موجود بيتو في الثلاجه، والصباح انا غنصفيه وملي تصفيوه تبغوا تشربوه. هذا كان عندي انايا بيت من البارح بيتاه، دابا غنصفيه. دابا ملي غادي يكون بارد خدفوه ملي تبغوا تشربوه، مشربوش بارد. يلا البنات دابا دعموني بشي كومونتير زوين. يلا البنات.